بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هنوريكم إن شاء الله فيديو جديد يوضح معرفة قوة الكمبروسر في هونداي السوناتا. طبعا السيارة هذه تشكي من ضعف الكمبروسر والطريقة معروفة سهلة جدا. تو حاليا السيارة مشحونة بغاز، نقص بسيط مش كتير، لكن بعد ما ولع مكيف يفترض المقياس يكون من 25 إلى 35 كحد أقصى. 35 على حسب درجة الحرارة، ممكن احتمال في الظهيرة إلى 40 PSI. ولما يكون الكمبرسور تاع السيارة كويس والمنظومة ممتازة بيكون إلى 25 30 ممتاز جدا. حنولع السيارة، حنولع مكيف، حنوريكم كيف تعرف ان الكمبرسور هذا في ضعف او في تفويت. يعني الدرجة الاولى التفويت يبدأ من 40 60 80. تفويت الكمبرسور اقل من 40 شوية في برودة، لكن 30 35 25 ممتاز جدا. هذا بالنسبة لسيارات السوناتا. طبعا الكمبرسور هذا في ضعف، ممكن في تفويت. وحنولع السيارة ان شاء الله وحنشوف. المفروض المقياس ينزل بسرعة، لكن نزل ببطء وبعد ثبت على 50. المفترض يوجد على 25 30 35. شوف فوق 40. تبريد على أنبوب الراشة ضعيف. كده أعراض كمبرسور ضاغط. مفيش أي تبريد للمكيف مع أن الأنظمة محقونة بالغاز. تفويت